قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الشاب الوسيم ده اللي بيكون واصل الحفلة والكل بيركز عليه وبيعجب بيه بشكل كبير، واللي بنعرفه ان اسمه بايك ساون، وده يبقى شخصية مهمة جدا في كوريا والمتحدث الرسمي باسم الرئاسة، والكل شايف انه وسيم جدا. بس هنا بتيجي البنت دي واللي اسمها ون غيجو، ودي تبقى مراته، بس هي بكماء مش بتتكلم، وبيحاول يطمنها علشان الكل بيبص لهم ومركز معاهم وشايفين في انهم لايقين على بعض جدا، وانهم اكيد عايزين يعرفوا هويتها، بس لازم محدش يعرف بيهم وبعلاقتهم دي علشان اثارة الجدل اللي هتحصل، وبيمشي معاها على طول. فبنرجع قبلها بيوم مع نشرة الأخبار دي اللي بتقدمها نايو ري، واللي بنعرفه في إن هون غيجو بتشتغل مترجمة بالإشارة للأشخاص اللي زيها كده، بس على حظها بيكون البث بتاعها معلق، فبتخلص وتروح تتكلم معاها عن الإشارة اللي معناها الجبل وبتشجعها، بس هي بتكون مش طايقة المخرج يون، وبتشير ليه بحاجات غريبة كده ملناش دعوة بيها، وبيعملوا اعتذار اللي حصل، وبيجولهم أخبار عن الاختطاف اللي حاصل. فبنيجي لاستعداد مكتب الرئاسة اللي هيطلع في أخبار برضه، ويورا بتفرح إنها تشوف بايك ساون من تاني، وبيقرروا انهم يمشوا جو، ومن الواضح انهم مش طايقينها خالص. فبيعدي الوقت وبتروح تشوفه علشان ساون عنده كاريزما كبير عن اي شخص، والكل متابعه وشايفينه انه كويس جدا، وخصوصا يوري اللي معجبه بيه جدا، ومش عاطين اي اعتبار ليجو خالص، بس بيكون بيتكلم عن الرهاين اللي مخطوفه واللي هيحصل قتل فيهم، وبيخلي كل مستغرب علشان المفاوضات خلصت مع الخطافين ومش هيدفعوا اي حاجه وهينقذوا المواطنين اللي مخطوفين دول، وهيجو بتيجي تمشي وهي مش طايقاه خالص، فبيفضل يتكلم وبيتعهد للكل ان كل حاجه تكون تمام وهيتبسطوا وبيخلص. وكان مساعده بيشجعه على طول، وبيقرر يسكتوا الاعلام من الحكومه، وده بيخلي الكل مستغرب، وخصوصا هيوك جين سانغ اللي بيكون رافض علشان المحطات الاجنبيه بتنقل الحادث ده، فمش من مصلحتهم انهم يسكتوا علشان ده يخلي الشعب بيصدق اي حاجه. وبرغم كده سون بيكون لسه مصر على انهم ملتزمين بقوانين، فبيعرفوا ان يعرفوا اي حاجه وبلاش يخبي علشان الوضع مش كويس خلاص حاليا، وشايف انه خايف، وده حل الكل اللي موجود، وعايز الكل بيتعاون سوا عشان الضحايا تكون كويسه. فبيروح يمشي مع كانغو بارك وعاوزهم يتابعوا كل الاعلام واللي بيكتبوه، وبيروح بيلاقي كل الوكالات الصحفيه بيرنوا عليه وبيرفضهم، بس يورا بتبعت له وبتقرر انها تدعمه. فبنروح مع أنغي جوية مع سيم اللي عايزاه تقعد من العمل علشان تدعم ساون، خصوصا الانتخابات الشهر الجاي، وانها ما كانش لازم تشتغل من البداية اصلا، وامها كيم بتكون معاها برضه، وانها كان لازم ما تظهرش لاي حد كده خصوصا باللي هي فيه وبتحرجها، بس كيم بتدافع عنها على طول، وسيم عايزة انها تفضل ساكتة وبتمشي، وكيم بتكون متضايقة وبتجيب ليم على هيجو علشان كان المفروض تبين براءتها بعد ما سرقت راجل من حبيبته، وانها تكون شخصية مهمة بعدين. فبتروح تمشي وهي حزينة، وبتكون بتتعامل بلغة الإشارة في الجو الممطر ده، وبتروح تمشي وبتسمع الأخبار اللي بتعلق معاها، وهي بتكون ماشية في الطريق خطأ، وبتحاول تمشي بس العربية بيحصل فيها خلل ومش بيكون فيها فرامل خالص، وبيكون في شخص متابعها وهو اللي مخطط يحصل فيها كده، وبتلاقي في انها ماشية بسرعة كبيرة ومش عارفة تقف، وبتكون هتعمل حادث بس مرة واحدة بتقف، وبتتصدم من اللي حصل ده، وبتلاقي في ان العربية بتتصرف لوحدها ومش عارفة تخرج خالص، وبتفتكر في ان العربيات ممكن تتهكر حاليا، وهي اللي قالت ده بنفسها، وبتكون خايفة جدا وبتحاول انها تطلع لغاية ما بيجي عربية قدامها وبتتصدم. فبنروح لساون اللي بارك وجانغ بيكلموه عن اللي بيحصل، وبيلاقوا انه متضايق جدا، بس عايزين انهم يبعتوه بما انه فاوض كويس عشان يتفاوض معاهم عن الرهاين، بس بيلاقي ان في تقرير انتشر وهم ما كانوش ملاحظين ده، وان يوكو الصحفي هو اللي نشره ومش عارفين يتصرفوا ازاي، فبيفضل يتجرن الصحفيين عليه جدا، وفونا بيكون هيفصل والعربيه مش بتخبط هيجول حسن الحظ، بس بتلاقي في شخص متابعها ومركز فيها، وبيكون هو اللي متحكم في العربيه بتاعتها، وبيروح ليها وهي مرعوبه منه اصلا، بس الباب بيتفتح وده على وصوله وبيدخل لها على طول، فبيجي فون ليه من رقم مجهول، وده هو مع بارك بس بيرد عليه، والشخص ده بيكلمه بصوته غريب ده وبيعرفه انه يقتل زوجته، وبيصدم ساون بشكل كبير، وبيشك في ان الصوت ده مش غريب عليه خالص، وبيرن على امه وبيعرف امتى شافتها وامتى سابتها، وبيقرر يرن على كام حماته اللي بتكون مبسوطه في حياتها وبتشكر فيه، وبتعرفه في انها تكون معاها دايما،
وهو بيطمن عليها، بس بيقرر يروح يتبع الرقم اللي كلمه عشان هو نصاب، وبيخلي بارك يروح يشوفه، بس بيرجع بيلاقي إن بيرن عليه تاني وبيعرفه انه قال ان زوجته تتقتل. فلما ما عملش كده وهو مش فاضي ليه، وبيجي يقفل بيحذره علشان في سكينة على رقبتها حاليا، ومن الواضح انه شخص مختل، وبيأكد من سوون ان يقتلها، وبيكون الشخص ده عاوز فدية منها اصلا، وبيسمعها كل حاجة هو بيقول في ان يعمل فيها اللي عايزه، وهو مش هيدفع فدية خالص، وبتكون سايقة مصدومة، وبيروح بيحاول قتلها وهي بتعمل ده وبتسوق، وبيحاول يخنقها بالفعل، وبيكون بيعذب فيها، وبيعرفها في ان ده مش كلامه خلاص، وان زوجها ازاي مش يصدقها اصلا، ولا يكون عنده زوجة تانية. وهي بتبكي جدا علشان هي وقعت في ايد شخص مختل زي اللي معاها ده، وعاوزة تعرفه في ان عنده زوجة تانية ولا لا، ولو في ساعتها هي هتعيش. وبيقرر يرن عليه تاني، وده وهي ماشية في العربية، وبيكون لسه بيتجاهل مكالماته، وبيتعصب وبيجرحها بالسكينة كمان، وبيعرفها في ان الفون ده خاص بالاتصال بساون عشان هو بيعدل الصوت ومحدش يعرف يجيبه، وفجأة كان غير بيفتح عليه وبيدوله من تاني، ومش بينفع معاه اي تهديد، وعاوزه يقتلها ويرن على لما يخلص، وده بيخلي اونغ جو تتصدم، والشخص اللي خطفها ده بيتضايق جدا ومش مصدق في ان بتجاهله، في حين انها بتكون مصدومه كتير وبتبكي. فانا هو بيمشي عشان يروح لبيك، وبيفضل يرن عليه مش بيرد خالص، وده وهي جو ناويه في انها تحاول تموت وتتخلص من الشخص ده وبتخبطه، وبتنجح في انه يغمى عليه بالفعل، وقضيه الخطف بتتحل على طول، والرهائن بترجع من تاني، وخطه ساون والمفاوضات بتنجح بالفعل، والكل بيحب ده. فبيكون ماشي وبيشوف رنات الرقم ده عليه كتير، بس ناهيوك بيروح له وهو لسه مش طايقه علشان بيقول اخبار غلط، وعاوزه في انه يروح يشرب معاه، بس بيرفض وبيمشي على طول وبيسيبه، وفجأة بيرجع له على طول وبيكون عاوز منه طلب، فبيروح يركب معاه بيسوق بسرعة، وبيخلي يوك خايف منه جدا وهو سايق، وبيعرفه في ان يتعقب الرقم ده علشان هو نصاب بس مش مطمن خالص، وبيفضل سايق بسرعة كبيرة علشان شاون شايف ان ده يحصل جريمة من وراه علشان مفيش نصاب بيعرف يوصل ليه، وبيديله الرقم وبينزله وبيفرح علشان كان خايف بشكل كبير لا يموت كده. فبنروح للبيت الخاص بجو سوون واللي بتكون هي هناك، وبتاخد دش كده في الجو ده، وده بعد ما رجعت واتصدمت في ان زوجها كان بيتخلى عنها عادي، والجروح اللي حصلت لها بعد الخطف اللي حصل، وبتحاول تعالج نفسها شويه وهي حزينه، في حين ان ساون بيوصل هنا البيت وده وسط ميه بتكون بتجهز الطعام، وبيروح بيلاقيها بالفعل وبيرتاح في انها موجوده مش مخطوفه زي ما جاله فون، وانها لسه حيه عشان جاله فون من شخص قال انه يقتلها، والاهم انها سليمه حاليا وبتتضايق علشان هي بتاكل رغم انها المفروض اتعشت مع امها، وبيجوله فون في ان الفون ده مش هيعرفوا يتعقبوه من كل الجهات عشان ده رقم افتراضي، وجيسون غوو مش بيعرف يوصل ليه ولازم يتصل عليه، وكان متاكد في انه راجل ومتاثر بحاجه، وبيدخل وهي بتروح تاكل لوحدها كده، واللي بنعرفه في انهم مش بيجتمعوا خالص، وجوازهم عشان هما لايقين على بعض بس مش اكتر، في حين ان سوون بيكون خايف وعاوز يحط حراسه على جو، وبيلاقي في انهم محتاجين شخص للغه الاشاره، وبيروح يعرفها في انها تروح معاه في السفاره بكره علشان زوجة السفير زيها كده فيفهموا بعض. فبيعدي الوقت وماكن بترن عليها وبتكون مستغربه في انها مش بترد، خصوصا ان سوون كان بيدور عليها، وبترن عليها وبتعرفها في ان لسه في شهر على الحملة الانتخابية ولازم تهتم بنفسها وتروح عند الدكاترة وتستعد للي هتعمله. فبتتخيل نفسها وقت ما كانت في فستان الزفاف وكانت مبسوطة، بس هو جه وشافها لأول مرة، وده كله حصل قبل 3 سنين وعاوزة تغيره علشان هي مجرد بديلة ويكون الزفاف السر ومش لازم تتظاهر بده، وبتروح تعمل ده بالفعل، وبيكون شاب قاسي جدا وبيروح يعرفها قواعد الجواز بتاعهم، وهي انها ما تظهرش ولا تتطلق في فترة الانتخابات، ولو عملت كده هتدفع 2 مليار وين، وبتمضي بالفعل وهي مش عايزة ده، وبيلاقي في انها عنيدة جدا وبيلبسها ختم الجواز المزيف، وهي حاليا يعتبر رهينة عنده، وبتروح تبحث مش بتلاقي في ان في حد عارفها اصلا، والكل كان بيدور عليها وعشان كده بتفكر في حاجة. فبنروح لمكتب الرئيس مع انجي هي وهي ماشية بدري، بس بتلاقي في شخص بيزعق، وبتروح تشوف بتلاقي في ان جو بتتفرج على فيلم وبتترجم كل حاجة، وبتكون بتشوف تمرين حماسي وبتستغرب منها علشان يخفف جدا من تمرينها ده، وبترفض انها تتمرن على حاجة لساون، وبتحاول تقنعها بده بس هي بترفض على طول. فبنروح ليوم مقابلة مع وصول ساون وكمان هيجو بيمشوا سوا، والكل بيبص ليهم وبيستغرب جدا، والحفلة بتبدأ هنا بالفعل، وبيروح يرحب بالرئيس اللي عامل الحفلة وكمان بزوجته اللي جو بترجم لها كل حاجة، وبيكونوا مفكرين في انها زوجته بس بينكروا علشان هي مترجمته،
وبيشكره على انه جاب مترجمة مخصوص، وان زوجته من ذوي الهمم برضه ومش بتحضر معاه عشان يعتبر نقطة ضعفه، وبتصدم بشكل كبير وانها تعتبر ضعفه ليه علشان في تهديدات كتيرة بتحصل ومش بيعرفها لحد بدل ما يتأذوا هما الاتنين. وبيتفهم ده، وفجأة بيجي رسالة انه يكلم الشخص ده ويتابعه على طول. فبيعدي الوقت وبتروح تشرب جدا بس بيمنعها، سواء من الشرب او من انها تمشي، وعشان كده بتقرر تمسكه علشان مش معنى انها مش بتتكلم يبقى مش عندها مشاعر وانها مش نقطة ضعف، وان اتصرف امبارح بعكس كلامه وبتشتمه وانها مش الزوجة اللي وصفها، وبتمشي وبتخليه مستغرب. فبتكون ماشية وهي تعبانة كده وبتروح الحمام تفوق، بس بتكون لسه تعبانة، في حين ان ساوم بيكون بيشرب وبيقول فم الرقم ده وبيكلمه، وبيكون لسه ساكت وبيقول له ان زوجته في امان وانه فشل في مهمته وعاوزه يتكلم ويقول له ازاي يأذيها كده، بس بيعرفه في ان في حاجات في الحفلة وبيتصدم علشان هو قريب منه قوي كده، وبيروح يعرفه اللي حصل بالفعل وبيتصدم في انه قريب منه وعاوز يعرف هو مين وازاي دخل الحفلة. فبيعرفه في انه ازاي يأذي زوجته، وبيخلي ساوم مصدوم جدا وبيشوفه وبيروح يجري عشان يلحقه، وبيفضل يجري وراه وقت طويل لغايه ما بيوصل الحمام وبيكسر الحمام على الشخص ده اللي مش بيكون هو اصلا، وبيروح يهدده في انه مش يقدر يعمل اي حاجه فيه، وانه يفضح زوجته للعالم وانها مش زوجته الحقيقيه اصلا، وانه كان هيتجوز حبيبته اينا هونغ بنت مالك وكالة الصحافة، بس هربت قبل الزفاف بيوم. وبرغم كده ازاي اتجوز من اختها وانه عمل كده عشان يتقرب العيلتين، وناوي يفضحه وبيعصب فيه جدا وبيخلي ساوم مش عارف وعارف ده ازاي، وبيقرر يديله اللي عايزه ويطلب اي حاجه. فبيعرفه كل حاجه بالفعل وانه يتخلص من يجو علشان هي ملهاش قيمه عنده، والمفاجاه في ان يجو هي اللي بتستخدم نفس فون الشخص ده، وبتفتكر وقت ما كان متخلى عنها عادي كده ويقتلها ويتصل بيه، وقتها كرهته جدا ووقفت واتكلمت، ودي حاجه صدمت الخاطف اصلا، وبتقرر تتصل بيه وبتمشي وعايزاه يرد وبتعمل حادث، وبتنزل من العربيه وهي بتبكي جدا وبتلاقي في ان اللي معاها مغمى عليه، فبتقرر تاخد منه الفون اللي بيغير الصوت، وهي بتكون بتهدده بفتح كل حاجه، وبتكون اتكلمت على ايده بالفعل، وبتديله مهلة لبكرة لما يدفع مليارين وين، بس بيعرفها في انه مش هيعمل كده علشان في ناس هيوصلوا ليه ومش هيقبل ويتخلى عن هيجو، وبتعرفه في انها كانت هتموت ومش همه، بتستفزه وبتخاف للوقت يعدي عليها، وهي بتقول له كل حاجة وبتخليه يتضايق وينسى امر ان حد يوصل ليه علشان هو اللي يعرفه بنفسه، والوقت بيخلص وبيكون متضايق على اخره، وبتخاف من اي حاجة حصلت اصلا. وعملت لكم قناة جديدة علشان ينزل عليها ملخصات الكاملة، فما تنسوش تشتركوا فيها حلوين، وهتلاقوا الرابط في اول تعليق. وبتطلع وهي تعبانه كده، بس فجاه بتشوفه واقف وهو متضايق، وبتقرر في انها تمشي من غير ما يشوفها، بس بيروح لها وهي خايفه جدا وهو متضايق كده، وبيمسك ايدها وبياخدها يتخفى من الناس، فبيقرب عليها وهي خايفه ومش عارفه ايه اللي بيعمله، فبيعرفها في انها بتخبي حاجه عنه ولا لا، وانها تديله الفون، وبتعمل ده بالفعل وانها تجاوب عليه، فبيسالها ان امبارح اتعرضت لحادث ولا لا، وبتعرف بالتوقيت، وبيلاقي ان كلام الشخص ده صح، وبيشوف الجروح اللي حصلت ليها، وبيتاكد من كل حاجه وانها متصابه، وبيزعق فيها بس بيكون عارف اللي حصل، وانها معرفتش تشوفه عشان كان متخفي، وعاوز يعرف اللي عمله الشخص ده، وانه هددها بالقتل ومش مصدق اللي حصل، وانها ازاي خبت ده عنه وفي حد اذاها ولا لا، وبيقرر يعين لها حارس شخصي ويعالجها وبيمشي، وبتعرف انه معرفش هويتها، فبيروح يرن على جنغون لي الحارس الشخصي علشان يهتم بيجو، وبيروح يكلم باركو بيعرفه في ان معرفش يوصل هويته علشان ده منظم جدا ومعرفش يوصل له، بيقول في انه يعرف عنه حاجات كتيرة ومحدش يعرفها خالص، وعاوز يتحقق من اعضاء الحفلة اللي حضروا علشان هو كان موجود. فيجو بتروح تسمع تسجيل المكالمة اللي حصلت والصوت اللي هي عملته، وبتسمع كلامه في ان اللي عايزاه، وبتشوفه في انه خايف، وبتتأكد من الجروح، وشايفه في ان اي حد يقرب من حاجة تخصه ده بيضايقه، وبتفتكر وقت التهديد وقت ما شافها، وعارفة انه حاليا بيدور عليها، ومن هنا هو بيجي عشان يطمن عليها، وبتكون خايفة جدا وعاوز مفتاح عربيتها، ولما بيجي ياخده في الشنطة بتمنعه وبتخليه مستغرب جدا، بس بتدوله في الاخر، فبيروح يشوف العربية واللي حصل فيها، وهي مش عارف هو بيعمل ايه بالظبط، بس بيلاقي علامات ضرب بالسكينة، وهي بتكون خايفة وبتروح له جري، وبتعرف ان متسجل اللي حصل، وبيحاول يشوف الكاميرا بس بتكون بتجري على طول، وبيروح يشوفه بيسأل عن اللي حصل وازاي عرفت تجيب العربية لهنا، فبتعرف ان اللي حصل هو ونش اللي خدها، وشافت في ان الشخص ده مش موجود فيها، وبتفرح في ان كاميرا العربية مش بتسجلها خالص،
وبيلحقها لما بتكون هتتخبط، وبيقرر يشتري لها عربية جديدة وعاوزة انها بلاش تشتغل، بس بترفض علشان لازم تروح المحكمة علشان الترجمة اللي بتعملها، وبتكون عايز تفضل شغالة رغم ان سيم امه رفضت تعملها اصلا، وبتكون عارفة هو يقول ايه وانها بلاش تلفت الانتباه. فبيرن على بارك وبيكون عاوز منه يعرف اللي حصل في كاميرا المراقبة علشان هي اتمسحت ويتابع مسار العربية. فبيروح يتكلم مع عمه اللي بتعرف في اللي حصل وانها مش حابه هيجو اصلا، وبيكون الجواز ده مصلحه علشان الصحيفه اللي ملكه ليلة هيجو هي اللي اتسترت على فضايح ابوه. وبيعرف ان الشخص ده كان عارف حاجات محدش يعرفها خالص، فامه بتكون عايزاه يشتغل بشكل احسن ويرد على الفون اللي بيجيله، وعاوز منها استشارات بما انها خاصه بالنفسيه. فبنروح للمحكمه مع ترجمه هيجو للبنت دي اللي بيكون الشخص ده اعتدى عليها، وبتكون عايز تسمعه يتكلم، بس هي شايفاه في ان اللي بيقولوا عليه يفهمها على طول بما انه كان زوجها. فبنروح لبارك اللي بيكون شاف مسار العربية بس مفيش كاميرات شافتها بعد الدوران ده، وبيعرف عن العمل الجاي وشايف ان مسألة تهديد زوجته، وبيفكر في انهم يكلموا الشرطة بس بيرفض عشان محدش عارف زوجته خالص ولا هو بيتكلم عنها خالص. وبيجيله رسائل من سيونغ بتعرفه ان المحاكمة خلصت، ودي الخاصة بهجو وانها تاخدها وتروح البيت، بس بتلاقي في خناق بيحصل وبتروح تساعد بين الست وزوجها ده، واما بتروح في شخص جديد بيظهر بيتابع الاحداث، وبيقرر يروح عند ونغ جوية في الحمام، ولما بتشوف ده بتخاف منه جدا وبتفتكر الشخص اللي جالها امبارح في الحادث وبتخاف منه بشكل كبير. فهنا الخناق بيتحل ومش بيلاقوا هجو في الحمام، وسيونغ وجين بيتصدموا، وعلشان كده بتروح تدور عليها في كل مكان بتكون فيه ومش بتلاقيها وبتكون خايف عليها جدا. وده وسط الاجتماع خاص بساون واللي بيجوله رسالة بتعرفه في انها مش لاقيها خالص، وبتدور عليها في المحكمة ومش عارفة تلاقيها بعد دخول الحمام، بس بتلاقيها في الاخر وهي مع راجل وبيتصدم وبيكون مش مركز مع كانغ اصلا. فان هجو بتكون مع الشاب ده واللي اسمه جيسان غوو، وبتأسف لها على اخفاقها اصلا، ولما بتكون هترسل سو بتشوفه ويلحق انها بتكون عارفاه، وبيصوروا اللي بيحصل لهجو وبيلاقي انه من معارفها، وبيلاقي انها بتضحك وهي معاه وبيستغرب جدا. فسو وجيونغ بيكونوا سوا وبيرفض ياخد صورة ليهم علشان هما بيحموها مش بيتجسسوا عليها ومش حابه المعامله اللي من سوون، بس جيونغ بتكون معجبه بيه. فانا سانغو بيكلمها في ان بعد ما سابوا بعض لمده 3 سنين فضل يدور عليها بس ما كانش لاقيها، وعرف يشوفها على الاخبار وكان مبسوط انه شافها، بس بيلاقي انها مش كويسه ومستغرب في انه لسه عارف لغه الاشاره، وده علشان السبيل الوحيد عشان يتكلم معاها. وبيفاجئها في انه يشتغل معاها في القناه وهيقدم برنامج بيتكلم على الجرائم والقضايا، وقرر ينضم ليه علشان عاوز يحلها، وبياخد رقمها علشان يبقى يتواصل معاها، ومن الواضح انه كان بيحبها من زمان. وبتروح تودعه وبتمشي على طول. فانا سون بيكون مش مركز خالص في المؤتمر اللي بيقدمه كانغ، وبيرتاح لما بترجع البيت وبيلاقي انه ما كانش مركز في حاجه خالص. فيجو امها كين بتجيلها وبتبدا في انها تهتم بيها من كل حاجه، وشايفه في ان جايبه لها ملابس داخليه ومش عارفه هي بتتعامل معاها كده ليه، علشان لازم تعرف تتقرب من سون بما انه مهتم بابوها اللي في دار الرعايه، وبتجيب كل اللوم عليها علشان هي نقطه ضعفها وابوها اللي بتعمل ليه كل حاجه. وبتروح وهي حزينه بتحاول تلبس ده وناويه تعمل اي حاجه عشان تقرب سون ليها زي ما ماما عايزه، وبتتكلم في انها لما تخرج من حياه السجن اللي عايشه فيها ده فهي تعمل ايه وقتها. فسون بيكون بيفكر في كلام امه اللي قالته ان يدرس خصمه بشكل كويس علشان يعرف يتصرف معاه ازاي، وبيروح بيلاقي انه بيرن عليه ومتردد يرد ولا لا، بس بيرد في النهايه وبيكلمه وبيشوف انه قرر ولا لا، وبيكون بيكلمه في ميعاد ثابت عنده وهو مستنيه، وبتتكلم معاه في انه يرجع كل حاجه زي ما هي ولا يدفع عليه المال، بس هو بيكون مش فاهم ازاي يعرف كل المعلومات الخاصه من هيجو ولا يكون شخص مقرب منه ويحاول يعرف كل حاجه، بس هي بتوقفه وبتهدده في انه يظهر حبيبته للكل، وهو بيكون عارف ده بس شايف انه مجنون ومش ناوي يتفاوض معاه خالص، وعشان كده بتقرر في انها تبعت له صوره وهي في الملابس دي، ومستغرب علشان هو زوجها فازاي مش عارف جسم مراته، وانه ناوي يستغل الصورة ويكتب عنها وهو لسه مش متأكد منها للدرجة دي عشان في علامة على رجليها ولا هو ما شافهاش قبل كده وما تقربش منها خالص، وبتلعب مع الحرب النفسية. فبيسأله في انه متجوز ولا لا وانه اتقرب من ست قبل كده ولا لا، بس ساون بيتضايق عليه علشان الاستفزاز ده ناوي يتعاقب عليه بالاعتداء الجنسي اللي بيكون بيزود التهم عليه، وبتعرفه ان لما كانش مصدقه فيشوفها بنفسه وبتقفل في وشه وبتتعصب وهي مش عارفه هي قالت ايه اساسا. فبيكون بارك عارف يتابع المنطقه اللي جه منها الفون ده وناويين يدوروا على كل الاشخاص ويشوفوا المجرمين اللي متهمين في ده، والكل بيلاحظ في انه متضايق الايام ده على الاخر، وبيقرر يروح ويشوف كل حاجه بنفسه وسط مية متضايقه من اللي عمله
عملته، وبتقرر تقوم تصور نفسها شوية صور على اساس ان الفون ده متهكر بقى وكده، وبتروح تسخر من كلامه وعايزة تشوف هو يوصل لايه في النهاية. وبالفعل بيوصل وهو متضايق على الاخر وهي نايمة وخايف عشان عارفة انه هيجي ومش عارفة حجم اللي هي عملته. ومن هنا بيوصل وبيروح لها البيت على طول، وبيكون متردد يروح لها ولا لا، بس بيدخل وهي بتكون نايمة وهي طبعا خايفة علشان ده أول مرة يدخل ليها وهي نايمة كده، بما إنهم بيناموا في أماكن مختلفة. وبيروح بيحاول يشيل الغطا اللي عليها بس هي بتكون رافضة لغاية ما بيتعصب وبيروح يقع فوقها، وبيركزوا بعض هما الاتنين علشان أول مرة يحصل بينهم حاجة، وهي بتبعد وشها عنه وهي خايفة كده. بس بيروح يعرفها في إن في وظيفة في المكتب الرئاسي ودي خاصة بالإشارة، فلو عايز تشتغل معاه تيجي وتكون جنبه. وبيمشي وهي بتستغرب، فبيروح يطلع وبيفتكر قبل 3 سنين وقت ما كانت بتجهز الطعام ونايمة على نفسها، وبتكون بتهتم بيه ومش حابب انهم ياكلوا سوا كده. وبتروح تشرب كتير وبتمسك ايده وعاوزاه تقرب منها وبترقص معاه، وده هو مش حابب ده، وبتحاول تعمل جو رومانسي بس بيبصلها وبتفكر في انها يبوسها، بس بيعرفها في انها بلاش ترغم نفسها على حاجه مش عايزاها زي ما مامها قالت ليها، وانه في الحقيقه هي ما كانتش جزء من خطته فبلاش تكون فيها بالعافيه. وبيمشي وهي بتفضل مصدومه، فهي بتفتكر وقت ما ركزوا ببعض ومش عارفه هو ازاي يدخل عليها كده ولا سالها في اي حاجه، وبتحاول تهدي نفسها شويه وتنام. فبيعدي اليوم بس بتكون معرفتش تنام، وبتطلع بتلاقي ساون قاعد ومتابع الاخبار، وبيعرفها في انه يمشي في نص اليوم وعاوز فطار منها، وهي بتستغرب وبيروح يهتم بيها وبيقرر هو اللي يجهز الطعام معاها وكل ده وهي مستغربة منه أصلا، بس بيكون بيجهز الطعام بنفسه وهي بتساعده. وبيعرفها في إنه يغير الحرس بس بتعرفه في إنها مشت مع زميل دراستها وخايف منه، بس بتعرفه إنه كويس وبيروح يقرب عليها وبيجهز باقي الطعام وهي بتتأثر جدا وبيديها طعام وبيمشي عشان العمل. فيورا بتطلع بتلاقي ناس كتيرة متجمعين وبيهيصوا لما شخص بيجي، وبتيجي تقع جيسان غوو بيلحقها وبيركزوا ببعض وبتتأثر، وبتروح تعرف ان هو اللي يظهر في البرنامج بتاعهم، وبتبدأ تتكلم معاه ومعترضة في ان المعجبين بيسببوا ازعاج، وبتقول كلام حلو عن الشخص المعجبة بيه وبتديله فونها وبتمشي، وبيروح يسجله وبيقرر يرن على جو بيركز فيها. فبارك بيسمعه الصوت بس بيكون مشفر وبيقرر يشتغل عليها اكتر، وبيوريله في ان في شخص راكب معاه العربيه اصلا. فجو بتروح لابوها في دار الرعايه وبتتكلم معاه عادي وبتاخده تمشي بيه وبتاكله وبتهتم بيه وبتيجي تمشي بيوقفها، وبيكون مفكر في انها اختها ومش عاوزه تمشي خالص، وبتتكلم معاه في انه ازاي ما قدرش يمنعها وعايزه تهتم بجو عشان تكون كويسه، وبتعرف وقتها في انه كان بيبعدها عشان تعمل طريقها الخاص، وبتبكي علشان هي مش عايشه حياتها هي وبتبكي كتير. فبيكون مستني الفون منه وبيفتكر في انه ممكن هي اللي فتحت للباب، وبيقرر يكلمه بس بيقفل عليه، وبيعرفه في انه طالما عاوز يكلمه يبقى بعد 5 دقايق ومش بيرد عليه وبيعصبها جدا، وبتروح تستنى وقت طويل عشان ترن عليه وبتعمل ده بالفعل. فبيرد وبتتخيله قدامها وبيعصبها وعاوزة تنتقم منه بس بتسمع صوت ضرب وده بيخوفها جدا، وبترن عليه بتلاقيه مقفول وبتخاف، فبتروح وبتدور عليه مش بتلاقيه خالص وبتقلق عليه وبترن وبيكون مغلق، وبتقرر تستناه وقت طويل وبتنام على نفسها كمان لغاية تاني يوم بيكون لسه موصلش برضه. فبتشوف اخبار ان في انفجار حصل وبيعرضوا التسجيل بتاعها وبتصدم جدا والاعلام بيتكلم عليها وبتكون مش فاهمه اللي عملته. وهنا هو بيجي وهو متبهدل على الاخر وبيقرب عليها وبيمسكها وبيعرف انه مش هيتحمل نسخه تانية منها وعاوز يعرف الحقيقه ولازم تساعده، وعاوز يشوف علامه رجليها وبيصر على ده وبيصدم هما الاتنين. فبنرجع قبل 3 سنين وقت ما اختها قررت انها تلغي الزفاف لأما تفضح كل عيلته، وشايف انها تتجوز شخص تاني، وبيتفق معاها في انها اللي مش هتكون العروسه بس اختها هي اللي هتكون العروسه. سؤون اللي بيقرر يتكلم مع الشخص المجهول اللي هي بتكون هيجو يعني، بس هنا في شخص بيوصل للمبنى اللي هم فيه اصلا، وفجأة بيسمعوا في ان في شخص بيخبط بس بيجيب لهم بيتزا واللي بتتفتح وبتكون بيتزا متفجرات اساسا. فساون بيكون في المشفى وبارك بيفوقه وبيطمن عليه وبيطمن على باقي زمايله اللي يبقوا كويسين، وبيعرفوا في ان ده كان انفجار، وبيفكروا في ان اكيد الشخص اللي كان بيكلمه اساسا وبانه كان بيكلمه ساعتها وبان في الكاميرات. فبيتصدم وبيرتاح في ان يجي روحت البيت وبيروح بيحاول يشوف ازاي يتعامل معاه،
علشان هو مش هيسكت بما انه كان بيحاول قتله. فجو بتشوف الاخبار وهي مصدومه، وبتلاقي سون جاي لها ومتبهدل، وبيعرفها في انه مش هيستحمل وجود نسخه تانية منها، ولازم يشوف النسخه الحقيقيه علشان هي دليله الوحيد، فلازم تتعامل معاه. وبيجي يشوف العلامة، هي بترفض بس بتروح تطمن عليه، وبيعرفها في ان الخاطف هو اللي فجر مكتبه. وبيشوف انها قالت انها ما شافتهوش ومفيش حد بتشك فيه، بس بيكون الشخص ده عارف كتير عنها. وبيشوف اللي في رجليها وهي بتفكر تقول له ايه لو سألها، بس بيكون لسه مش قادر يقرب من المناطق دي، وعشان كده بتبعده. وبتعرفه في ان بيحاول يوصل لايه ومين الشخص اللي يعرف عنها كل ده، وانها اتخطفت منه واتأذت، فازاي جه عليها حاليا. وبيلاقي في انها مش عارفه هو يعمل ايه، بس بارك بيرن عليه وبتأسف لها اللي عمله وبيمشي على طول، فهي بترتاح. فبارك بيعرفه في ان الشخص ده بيفجر وبيعمل حرايق في المنطقة باستمرار، والشرطة تحقق في ده، بس هو بيكون عاوز يعرف ده حظ ولا مقصود، ولازم يتأكد منه علشان هو شاكك بحاجة غريبة، وان الانفجار حصل وقت المكالمة، يبقى ده اكتر من شخص. وبيرفض يسلم الشرطة التسجيل اللي حصل علشان هو عدل التسجيل ده ويسلمه ليهم. وهيجي بتسمع كل كلامه اساسا، فبتكون بتشيل اللي اتكسر ده وبيروح لها علشان يتأكد من فونها اللي ممكن يكون متهكر، وبيساعدها. وبيشوف فونها كمان وعاوزة تفضل في البيت لغاية ما يشوف انه مخترق ولا لا، وعشان كده بتمشي وبتفكر في الصورة، وبتروح جري تحذف الصورة دي وبتقفل الفون خالص. فبنروح تجمع العيلتين ولعب بايك وهونغ سوا، وبيخططوا يعملوا ايه في الحملة الانتخابية الجاية، وان اكيد هونغ هيساعدوا فيها. وبيكون هونغ عاوز يخلي سامون جنبه علشان يظهر اكتر، وبيتكلم على ابوه انه يكون كويس وحازم، وان سامون ورث منه حاجات كتيرة وبيضايق اكتر. فبنروح لكيم وهي قاعده وزهقانه، وبتيجي تشوف اللي سيو بتشوفه بتزقها، وبتقلب عليها الشاي السخن ده، وبتكون متكبرة جدا وبتقف في وش أي حد، وبتروح تتكلم مع هونغ وبتاخد الإذن منه. وبايك بيهتم بيها جدا وبيخلي هونغ مستغرب جدا من التعامل اللي بيحصل ده. فبنروح للشاب ده اللي بيفرح من الحريق اللي حصل في المكتب، وبيتراسل مع شخص وبيكون هو اللي بيحركه وبيعرفه يعمل ايه وبيفرح. فبنروح لساون اللي بيشوف الفون الخاص بيجو وبيتخيل كلامها عن سانغوو، وبيشوف المحادثة بينهم، وبيشوف انه كان باعت لهم صورة من ايام الدراسة، وبيلاقي انه كان مركز معاهم ومهتم بيها جدا. فبنروح ليوري اللي بتكون بتحضر مع سانغول اللي هيقوله، وعاوزين يعرفوا السر عن اللي حصل وعنه. فبيعرفهم في انه نشأ في ميتم اصلا، وبيخلي كل مصدوم منه من جراءته دي، بس بيكمل وبيقول في انه قبل 20 سنة في عيلة كان عندها قصر كبير وحلو، ووقتها شاف الواد اللي من سيول واللي عنده ألعاب كتيرة ولعب معاه كتير، بس في مرة شاف حاجة فزعته جدا وطلع يجري من المكان كله، وبيخلي كل منتظر باقي القصة. ولما فون بيرن بتترعب منه بشكل كبير وبيمشوا هما مستغربين منه. فساون بيكون بيدور على الميتم بتاعه، وبيلاقي انه باعت ليه عشان يقابلها، وبيمشي اول ما كان غيب بيجي على طول وفرحان انه ما تعملش معاه. فبيروح لبارك اللي بيعرفه مكونات القنبله اللي انفجرت، وبيتاسف لاشن هو بيشغلها بشكل كبير على غير المعتاد، وبيكون بارك عاوز يحميه وخلاص. فبيمشي وبيبحث عن المطعم ده، بس يوري بتراسله وبتكون معجبة بيه جدا. فهنا بيكون سانغو في ميعاد مع هيجو وبيهتم بيها، وفجأة يوري بتيجي وبتكون مستغربة في انهم عارفين بعض اصلا، بس بتمشي وبتعرفها في ان لما ضيفها يجي بلاش تركز فيه جدا، وضيفها ده بيكون هو ساون، ولما بتشوفه بتتصدم وبتحاول تتخفى منه ومش عايزة تتكلم معاه خالص، بس بيروح يوقفها وبيخليها مصدومة. فبارك بيكون بيحاول يعرف معلومات اكتر من الشرطة، بس بيحصل انفجار تحت المبنى والكل بيتصدم، وبارك بيلاحظ وجود شخص هناك وبيقرر انه يروح يجري وراه ويتابعه اساسا، وبالفعل بيفضل يجري لغاية ما بيتخبط وبيروح ياخده وبيمسكه. فهنا الأربعة بيكونوا قاعدين سوا، وساون مركز معاها وسط ما سانغو بيهتم بقى في الطعام، وبيبان في انه غيران قوي، وخصوصا لما بيعرف يوري في انه عارفها من زمان. فساون بيعرف يوري في انه قرر يقابلها بما انها عايز ده من زمان، وقعد معاهم عشان هيجو اشتغلت معاه قبل كده، وبيكون مش طايق سانغو خالص وعاوز يعرف كل حاجة عنه، والكل بيلاحظ ده وعاوز يعرف هو متجوز ولا لا، وبيعرفوا انه مهتم بيه. وعشان هيجو تضيع الوضع بتروح تركز فيهم وعايز يروح وراه الحمام، وبالفعل بتمشي وبيجيله فون وبيقوم وبيتكلم مع بارك، وشايف ان اللي مسكوه ده مش هو اللي عمل الحرائق الحقيقية،
وده طالما كان موجود هناك ساعتها وشايف انهم بيحققوا معاه، وبينكر في انه مش هو اللي عمل الحريق بتاع امبارح وان هو مش الشاب ده. فهنا هيجو بتروح وبتعرفه في انه ازاي بيتعامل كده مع سانغو عشان هو شخص طيب وازاي يفتش في فونها وعشان كده عارف بيه. فبيعرفها في انه بيشك فيه عشان هو مجرد زميل دراسة ليها وهو مش بيثق فيها عشان بالنسبة له في انه مجرد فشل ظهر في حياتها وانهم في حياة بعض المصلحة مش اكتر، وعاوز يعرف في انها تعرفه بشكل كويس ولا لا علشان هو اكتشف انه ما يعرفش عنها اي حاجة قبل كده وبيمشي وبيخليها مرتبكة جدا. فبيروح وبيقرر يمشي وهو اللي يدفع الحساب. هو بياخد بطاقة عمل سانغو وبيركز فيه وبيكون شاكك جدا وبيمشي، وكمان هي جو بتمشي عشان العمل. فبتروح وان بتشجعها علشان هي كانت تنضم للمكتب الرئاسي، بس بتلاقي في انها مش حابه الوضع ده اصلا رغم انها كانت بتتدرب بشكل كويس، وبتكلمها في انها شايفه في ان جوزها بيتمنى موتها، بس ام بتعرفها في انها لما تحس كده يبقى هو واقع في غرامها، وبتحاول تحببها في علاقتها بجوزها، بس كل اللي في بالها جو انه كان متخلى عنها عادي. فبارك بيعرف سوون في انهم مسكوا الشخص اللي بيعمل حرايق بس بيكون شخص تاني غير اللي هم عايزينه، وان اللي حصل ده كان اختبار وناويين يتابعوا الشخص اللي بيكلموه ده اصلا. فبيروح يعرفوا عن سانغو اللي بيكون مشهور على اليوتيوب وعنده متابعين كتير، وان في ستات كتير متابعاه علشان هو وسيم، وبيخلي ساون يغير منه اكتر وبيخليه يجيب له معلومات اكتر عن سانغو. فهنا جو بتفكر في ان لو اشتغلت مع ساون فده يخليها تشتغل بشكل احسن في اي مكان بعدين، بس بتروح تركب العربيه بتاعتها اللي مش بتشتغل والباب بيتقفل عليها والراديو بيشتغل تاني نفس اللي حصل لها في اول مره، وبتكون مرعوبه بشكل كبير علشان كده في شخص بيتحكم في العربيه بتاعتها اساسا، بس بتنزل تاني وبيكون صاحب الجراج هو اللي غلط فيها، وما بتصدق في انها تروح تجري على طول، وبتروح تشوف ان الشخص ده جايز يكون عاوز يكلمها علشان فونه معاها، وبتصدم في ان ساون وصل بدري وبتيجي ماشيه بيوقفها وبيروح يجيب لها اللي عايزاه، وطول ما هو ماشي بترن عليه وبتتابعه وعشان كده بيرد عليها وبتكون عايزاه يخلص الموضوع علشان هو مش هيستفاد حاجه من وجود هجوم معاه بما انه مش بيحبها خالص، وبتكون بتنفعل وبيشوف انه عرف يطلع منها الكلام وبتتخيله قدامها علشان هو مش هتخلى عنها خالص وهيفضل يحاربه على طول. فبيديها المشروبات وبيعرفها في انه مش هيقبل بطلاقهم علشان مفكر في ان في شخص تاني بيغويها وانها بلاش تضحك عليها من اي شخص، وبيجي ماشي بتوقفه وعايزه تعرف وعاوزه جنبه ليه وانها تكون كويسه وهي شغاله معاه وعارفه اصل الناس واللي بيفكروا فيه، وان كل اللي يهمه هو محدش يعرف هويتها وخلاص، وبيخليها مصدومه وبتقرر تجري وراه وبترفض تخليه ينام وبيطمنها علشان مش هيغويها بما انهم متجوزين بقالهم سنين، وعشان كده بتقرر في انها تنام جنبه وتكون في وشه كمان وعاوزها تنام بدون قلق وتنسى اللي حصل يوم ما اتخطفت او اللي سمعته وقتها، وانها بلاش تعطي الموضوع اكبر من حجمه وبيأثر فيها وبيخليها تركز فيه جدا، وبتقرر تنام في النهايه وهو برضه بيكون مركز فيها، ولما بتنعس بيقوم من جنبها. فبنرجع للماضي بتاعها وقت ما كانت طفله وكان بتلومها علشان هي ازاي تكون كويسه علشان كانت شغاله عند الرئيس وبنته البكماء، وبتعرفها في انها لازم تكون بكماء على طول لغايه ما تكبر، ومن وقتها وهي كده وبتفوق من النوم. فساون بيكون بيمارس التنس مع صاحبه وبيكون عرفها عن قصته وشايف انه ما سألهاش اذا كانت بتخونه ولا لا، وده علشان يكشفها بنفسه. فنروح للشاب المخفي ده اللي بيروح يهتم بولد هجو، في المقابل بيكون سؤال مع الباقي وبيصلوا للضحايا وسط الشخص ده اللي ماشي بولد هجو، ومن الواضح انه مختل وان هو اللي خطفها اصلا. فبيروح يرن على هجو بيخوفها على ابوها وبيعرفها في انها بتستخدم فونه علشان ترن على ساون اللي بيكون مش طايقه ومعجب بها انها بتتصرف كده وعاوزة تكمل اللي بيحصل ده علشان هي اللي بدأت الطريق، وبيكون أذبوها جدا. فبيجي فون لساون بيصدمه في حين انها بتروح جري لابوها وبتلاقي كل هناك والشرطة وبتفرح في ان ابوها كويس، بس بيفوقوا بيعرفها في انها تتصل بيه وبيردد كلام المجرم ده وبتتصدم من كلام ابوها ده. فبتكون ماشية في عربية الشرطة وبتشوف نفس اللي حصل لها في عربيتها وبتفتكر كلامه وبتتأثر جدا وبتروح تتعب وبتلوم نفسها وبتبكي علشان هي كانت على طول مستسلمة ومفيش في ايدها اي حاجة. وفجأة موكب الشرطة بيجي ليهم واللي بيكون ساون وبيتصدم، وخصوصا هي كمان لما بتشوفه، بس بيروحوا بيعرفهم في انهم من عيلة واحدة وهي زوجته وبيتصدموا كلهم. عملتلكوا قناة جديدة هينزل عليها ملخصات الكاملة والجديدة فاشتركوا فيها حلوين.
هتلاقوا الرابط في اول تعليق. الجزء بيبدأ مع ساون اللي بيخلص وبيجيله فون من المشفى بيعرفوه في ان حماد صاب، وعشان كده بيعرف الرئيس وبيخليه ياخد عربيته علشان يوصل بسرعة وبيمشي. فهنا جو بتكون تعبانة جدا وهي مع الشرطة وبتقول في ان مفيش حاجة بتمشي زي ما هي عايزة، وفجأة بيتصدموا في ان موكب الرئاسة بيوصل وخصوصا ساون، وكلهم بيتصدموا من وصوله وبيعرفوا في ان جو يا زوجته، وبيخلي كل مصدوم وبياخدها بيعرف الشرطة في انهم ما يعرفوش اي حد بسرهم لغاية ما يزورهم في قسم الشرطة ويتصور معاه هناك. وده لو وفي بوعده وبيروح يمشي على طول، فبيروح يعرفها في ان ممرضة ابوها معاها رقمه فلازم ينقلوه وبلاش تقلق عليه خالص، بس بيتصدم في انها بتبكي بصوت وبيكون مستغرب وبيمسح دموعها ومتأثر وعاوزة تبكي براحتها وهي بتعمل ده علشان حياتها كلها وحشة اصلا. فيورا بتروح للمطعم ده اللي بتشكر فيه عشان هي جميلة، وفجأة سانغو بيكون هناك وبياكل وبتفكر في انه عشان يقابلها بالصدفة وبتهزر معاه بشكل كويس، بس بتلاقي انه مش عطاها اي رد فعل خالص وبتروح تاكل معاه. فبتكون جايبه طعام كتيره وبتيجي تاكل منه بيمنعها، وبتعرفه ان هي جويا محبوبته السريه علشان هي قالتها قبل كده في ان في شخص بيحبها من طرف واحد، وبتتكلم على ساون انها ما كانتش معجبه بيه من البدايه بل كانت بتخاف منه، وبتفتكر وقت ما كانت شغاله معاه وكان بيتغلب عليها في كل حاجه، وبيبين في انها مش بتعرف تتصرف في الكلام اللي بتقوله علشان هو كان بيختبرها في اول تقديمها وبيحرجها وبيمشيها على طول. فبتروح وهي حزينة بس بيعرفها في انها تيجي علشان هو يختبرها تاني وانها تهتم بنفسها، وبيخصص الفترة اللي تلاقي عليها، بس برغم انه كان مخيف الا انه ساعدها كتير، وفي يوم اتعين كان متحدث الرسمي واتجوز كمان وبتبكي وبتخلي الكل يشوفها، وبتعرفه ان عيلته شغالة في السياسة ومتجوز من بنت الصحيفة المشهورة عشان تدعمه. فانا بيوصلوا وبيروحوا الفندق ده عشان المناسبة اللي عليهم، وبيخليها تروح تهتم بنفسها وبالفعل بتروح تعمل كده، وبتحاول في انها تمسك اعصابها وتكون مركزة طول ما هي معاه. فبتخلص وبيروح يكلمها علشان لازم يعبروا عن اللي في حياتهم والشخص اللي بيطاردهم ده، وانها طالما الضحية فتعرفوا اي سر هي مخبياه بدل ما الشرطة تعرفه. وبيلاقي في ان في سر فعلا، بس هو مش هيجبرها في انها تقول له علشان هما مش مقربين للدرجه دي عشان يتدخل في حياتها، وبيروح يجيب لها طعام وتبقى تجيله وبيمنعها من انها تنزل عشان لازم تهدى وتفوق الاول، وبيمشي وبيخليها مصدومه علشان كده كل حاجه في حياتها بدات تسوء، وخصوصا علاقتها مع ساون اللي بيهتم بيها قوي كده. فبنروح لبايك هو مع جين وبيشرب ومتضايق من اللي عملته، وبتكون عايزه تعرف هو حط خطه ايه، بس بيكون شايف ان ده مش صعب، ومن هنا ساون بيكون رايح ليهم وسط متابعه الشخص ده. فبيروح لهم وبيعرفوا في ان جو تعبانه وبيرفض ان يجيبها معاه وعاوزهم يتكلموا معاه بسرعه، في حين ان جو بتكون نامت بعد الطعام وبكده هو اللي نايمها عن قصد. فبايك بيتكلم مع ساون عن اللي هيعملوه وان يجي وقت التصوير اللي هيعملوه، بس هي بتيجي وبيخليها تنضم ليهم وبيروح يسخر منها علشان هو مش قادر يتابعها بيها، وبيتكلم على الاخطاء اللي هربت وان هونغ هو اللي بعتها ليهم وعاوز يعرف هي بتفكر في ايه علشان تكون في العيله دي اصلا. فساون بيتضايق وبيكون شايف ان في صحفي بايك جايبه عشان يصوره علشان يزود حملته الانتخابيه، وان الاساليب دي كلها مش هتمشي معاه خالص، وبياخد جو بيمشي وبايك بيجي يتضايق عليه وبيكون هيأذيها بس بيلحقها، وعشان كده بايك بيروح له وبيعرفه في انه لازم يكون تحت امره، وبيشوف ان هو اللي ورا كل اللي بيحصل ده علشان يكون معاه، بس بينكر وبيبدأ يعرفه في انه مستحمله علشان جده بس مش اكتر، ولو فضل كده معاه فيكون ضده وبيمشي، والسيو بتكون بتقلل منه كالعادة. فهنا جو بتكون خايفة وبيتكلم معاه في انها كده عايزة طلاق بسبب اللي شايفاه ده علشان هي عاجزة ومش بتقدر ترد عليهم حتى، وبيفضل مصر على انه يمسك ايدها، بس هو بيكون شايف ان اهله عندهم استعداد يبيعوا اي حد عشان مصلحتهم حتى لو اولادهم. فبيروح لبارك بيرن عليه وبيخليها تروح هي، وبيعرفوا في ان اللي لقوه هي دم حيوان واسنان مزيفة، وده علشان يخوفهم بس مش اكتر. فهي بتروح تشوف الفون وبتفتكر كلام ابوها اللي بيكرره وبتفتكر كلامه المبتز ده، وبيكون الكلام في دماغها ومش عاوزة تستمر في اللي بيحصل، وبتروح ترمي الفون وبتحاول تتخلص منه، بس وهي ماشية وبيجي وبترفض في ان ياخدوا منها خالص لغاية ما فونها بيرن من هان ومعاها كل فريقها وبيشجعوها علشان هي تنضم للفريق الرئيسي وانها تدعيهم على العشاء لو نجحت، وهو برضه بيتمنى لها الحظ السعيد وبيعرفها في ان هي امتى تفضل تسمع كلام اي حد وتعمل اللي عايزاه، وناوي يسيبها براحتها بس بتوقفه وناوية تخليه يحط خطة علشان تعمل اي حاجة تقبلها بقى.
فبارك بيبعت ليه معلومات عن دور الرعاية وبيفكر في جو، فبيعدي اليوم مع كانغ اللي بيستغرب من تأخير ساون على غير المعتاد، بس بيوصل في الوقت ده وبارك وكانغ بيروح له على طول وبيتصارعوا على مين اللي يروح له قبله، وبيختار بارك بالفعل وبيخليه متضايق علشان هو رئيس القسم، فبيروح يعرفه عن كلام سانغو اللي بيتكلم عن الحرائق الغامضة وبيبدأ يشك فيه أصلا، بس كانغ بيروح له وبيدوله مرشحين للأشخاص الخاصة بالإشارة واللي بيبدأوا عشان يتقابلوا معاهم، وهجو بتكون موجودة هناك بالفعل وبيجي دورها وكانغ اللي بيكون مسؤول عنهم، وبيبدأ بهجو وبتبدأ بالاجتماع بين كوريا ومصر عام 2020 وبيكونوا اتعاونوا سوا، وهي بتشرح كل اللي شايفاه وسط متابعة ساون ليها وبيكون مستغرب منها بشكل كبير، فبيرن على كانغو بيعرفوا حاجة وفجأة هو بيجي والكل اللي بره بيتصدموا منه وبيحيوه على طول، فبيوصل عشان ينضم للجنة التحكيم وبيروح يسألها في انها تعرف النص قبلها وبتقول انها اتمرنت قبلها وعشان كده بيقرر يختبرها في نص تاني، وبيروح يركز فيها وبيقول كل حاجة بتحصل وبيغير لها حاجات كتيرة للدرجة اللي الكل بيستغرب أصلا علشان هو مركز معاها بدرجة كبيرة كده، وبتقول انها اتدربت على كل حاجة وعاوزها تجاوب على سؤاله وبتعرفه انها على طول مركزة معاه علشان تشتغل في حاجة حكومية، وبتقول كل حاجة معاه وعارفة هو يقول ايه من قبلها وانها اتدربت على حركة شفته، وبيسألها في انها مش بتعرف تطلع اي صوت تاني علشان ده مش عائق ليها بس ازاي تتواصل مع باقي الفريق وبيصدم الكل، وبارك بيعرف الباقي في ان مقابلته ما تتأخر، فبتعرف ان لو مش بيعرف لغة الإشارة فعندها استعداد تتعلمه علشان يكون عنده حاجات تانية كتير، والكل بيكون متفق معاها بس عاوز يشوف مقطع يا ما شافوتوش قبل كده، وبيبدأ يقول لها حاجات تانية كتير ودي بتكون حصرية منه، والكل بيلاقي في انها بتعرف تترجم بسرعة معاه وهي بتتخيله قدامها اساسا، وبيكون بيطلع اقصى حاجة فيها وبتنجح بالفعل وبيخلص وبيمشي وهو مش مصدق في انها نجحت وبيفتكر كل كلامها ومش عارف انها ازاي اثرت عليه كده، وهي بتعجب بنفسها جدا، فبنروح لوصول البنت دي واللي بتكون اختها واسمها هونغين، فجو بتعرف المكان اللي ابوها انتقل فيه واللي بيكون مبسوط هناك وبتروح له بالفعل وبيكون فخم جدا وبتتكلم معاه بس بتلاقي في ان في شخص زاره وبيردد كلامها في انه يحميها هو وجو، فكان عاوز يعرف رأي ساون في جو بما انه كان مهتم كده وشايف انها مؤهلة لده، وبيجي ماشي بيعرفه انه اعجب بها اصلا وبيفتكر زمان وقت ما كان صغير وفي الحفلة وحابب يكون وحيد، بس جون بتروح له تخليه ياكل الطعام اللي مش بيحبه بالعافية، وبيلاقي تعامل كيم مع هيجو بشكل وحش وانها حابة تاكل وبتمنعها وعشان كده خدها واكلها طعامه وبيعرف بيها وشايف انها كبرت، وهي بتبعت له وبتشكره على انه تم باباها كده، وفجأة بتشوف ان اختها اينا وصلت لكوريا وبتفتكر وقت ما ماما كانت بتقنعها انها تحل محل اختها في جوازها بساون، وبتفتكر وقت ما قال لها ان اختها لما ترجع يبقى هي هتكون مكانها، فهنا ساون بيرن على يوري وبيعرف منها معلومات اكتر عن سانغو، ولما بيخلص هيجو بترن عليه وبتعرفه في ان اينا كانت هي زوجته من البداية، وبيعرفها ان قبل سفر اينا هو قرر يتفق معاها ان هيجو تكون زوجته، وبتكون مصدومة جدا وبتروح تخبي كل حاجة بس بيحييها على اللي عملته وعاوزها معاه في الحفلة بكرة، وبتفكر في انه عارف ان اختها رجعت تاني، فجيم بتكون لسه مش طايقة كيم عشان هي احسن منها، فنروح لحفلة خاصة بالصحافة خاصة بهونغ وبيتبسطوا، فجو بتوصل وكيم بتاخدها وبتلومها علشان عرف بأمر ابوها وده كله عشان مش عايز تدفع مال لدار الرعاية، وبتجبرها على حاجات مش عايزاها كالعادة، في المقابل الكل بيتكلم على ظهور اينا ولا لا وبيتكلموا على جو وحش وهي سامعاهم اصلا، بس بتروح ومش بتقرب من ساون وبتروح لوحدها وبتشرب، وبتشوف ان ده ميعاد رنها على ساون وبترن عليها وبتركز في الشارع وشايفه في انه مش هاممهم، بس بيرد عليها وبتعرفه وعايزه تعرف شعوره وقت ما خطيبته اختفت قبل الزفاف وبقى معاه واحده مش مهمه خالص، وما كانش هو مهتم بيها خالص بس هو بيدافع عنها وشايف انها كويسه وانها بتعرف تتكيف مع اللي حواليها وبيستمد القوه منها ومش عاوز يقول عليها حاجه وحشه وبيخليها تبكي وهي بتقول، وفجأة بيطلع عليها وهي بتكلمه وبيتصدم هما الاتنين من بعض، والحاف انه عرف من الشرطة انها بتتكلم وقت ما كانت معاهم وبيكون مش مصدق اللي شافه ده خالص، والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي، تابعونا، سلام.